حاج موسى يا جماعة عليكم. بهذا الفيديو رح نحاول نقابل اللاعب الجزائري حاج موسى. طبعا انا صرت عامل 3 اجزاء عن هي السلسله ومنزلهم على انستغرام وتيك توك. رح خليكم تشاهدوا ال3 اجزاء وبعدها بنرجع للمقطع وبنكمل بالفلوج. اهلنا بالجزائر فجروا الكومنتات عندي وكلهم بدهم ياني قابل نفس اللاعب. مبدئيا انا حمزه عامل سلسله اقابل فيها لاعبين محترفين بالدوري الهولندي، واقترت اقابل زيدان اقبال وعلي جاسم، واكيد ما بننسى لاعبين المنتخب الهولندي وفان دايك. بس بالفيديو يلي قابلت فيه المنتخب الهولندي كل التعليقات كانت حمزه قابل انيس حاج موسى. طلع انيس حاج موسى بيلعب بنادي فاينورد، ولكن يا جماعه نادي فاينورد من التوب 3 بهولندا، فهالمره مهمتنا صعبه بس انتم بتعرفوا انه حمزه لها. حطيت خطه بتتضمن 4 خطوات. الاولى كم بيبعد عني النادي وكيف اوصل له، اما الثانيه فهي كيف اقدر ادخل على النادي، والثالثه اني الاقي انيس حاج موسى، والخطوه الاخيره اني اقابله واحكي معه. ويا جماعه اذا بنوصل من هي السلسله 200 الف متابع على انستغرام رح اهديكم تيشرتين موقعين من انيس حاج موسى، فشيروا الفيديو واعملوا فولو لو سمحتوا. انا حاولت اني اقابل انيس حاج موسى واللي صار صدمه. مبدئيا بالفيديو الماضي حكيت لكم انه انا عامل سلسله اقابل لاعبين محترفين بالدوري الهولندي، واللاعب اللي حاليا راح نقابله هو حاج موسى. اول شيء يا جماعه جهزت البسكليت تبعي لاني رايح على المدرسه. بسم الله انطلقنا. صراحة اليوم الجو كان حلو، صح انه شوي كئيب بس ما في برد. وصلت على المدرسة وهي اول مرة بشوف صاحبي عمر عم بيحل سؤال على اللوح. بعد ما خلصنا مدرسة ركبنا بالسيارة وتوجهنا على ملعب فاينورد. صراحة الطريق كان طويل شوي وانا كنت تعبان لاني صايم وفايق بكير. ولا تنسوا يا جماعة انه اذا بنوصل من هي السلسلة 200 الف متابع على انستغرام رح اربحكم 3 تيشرتات موقعين من حاج موسى. وصلنا على الملعب وحسيت اني بدأت اقترب من الهدف تبعي. ما شاء الله، ملعب فاينورد رسميا وانيس حاج موسى امامنا. بعدها يا جماعة دخلت على النادي وسألت السكيورتي إذا فيني قابله. سألتها عن أيمتى تمارين اللاعبين وهل فيني نحضر التمرين، ولكن حكت لي إنه إذا بدي قابل اللاعب لازم استناه بس يخلص تمرين. سألنا المرة وحكت انه ما في تمرين مفتوح للاعبين، فانت ما فيك تشوف اللاعبين. الإدارة يا جماعة دائما بيحكوا لكم انه ما فيكم تقابلوا اللاعبين، بس انا راح احاول الاقي وقت واجي فيه لحالي ان شاء الله باذن رب العالمين. راح نقابله يا جماعة، ولا تنسوا اهم شيء المسابقة، اعملوا فولو وبدنا نروح نفطر. لا راح يقدم، ما ضل شيء ليقدم. ما توقعت إنه تكون مقابلة حاج موسى بهي الصعوبة. مبدئيا مثل ما شفتوا بالفيديو الماضي بدون تخطيط رحت على نادي فاينورد وسألت السكيورتي إذا فيني أقابل اللاعب. طبعا مثل أي نادي حكولي إنه الموضوع شوي صعب، بس أنا أكيد ما استسلمت وقررت روح على ملعب التدريبات. ولكن للأسف يا جماعة ما كان في ولا لاعب هني، بس الحمد لله يعني لقينا هي الطابة مسدودة من ملاعب تمارين فاينورد. ولكن أنا ما استسلمت وقدرت ألاقي موعد أقابل فيه اللاعب ورح تعرفوه بآخر المقطع. وبعدها يا جماعة رحنا على متجر النادي مشان اشتري التيشرتات اللي وعدتكم فيهم، لأني كنت عامل تحدي إذا بنوصل 200 ألف متابع من هي السلسلة بهديكم 3 تيشرتات موقعين من حاج موسى. 200 ألف متابع صراحة جدا صعبة، فلهيك خليناها 175 ألف. المهم تيشرتات نادي فاينورد جدا جميلة، ولكن يا جماعة السعر عن جد كتير غالي، وغير سعر التيشرتات المونتاج والتخطيط والسفر عن جد كتير تعبني. فقدروا تعبي يا جماعة واعملوا فولو. ولكن يا جماعة بعد تخطيط وبحث جدا طويل اكتشفت انه اللاعب رح يكون موجود بتاريخ 3/3/2026، فهذا الشيء بيعني انه بكرة رح اروح احاول اقابله. وبس يا جماعة اعملوا فولو وشوفوا ستوريات الانستغرام بكرة ورح تعرفوا اذا قابلته او لا. سلام. ما شاء الله الجو يعني يا جماعة، ما شاء الله الجو خطير. وصلنا يا جماعة على محطة القطارات. اللي عايش بهولندا بيعرف هذا المكان. هلا فتنا على المحطة يا جماعة، بدي اورجيكم المحطة من جوا، بتحسوها كأنه مطار عن جد. شوف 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 حط الكرت. المهم هلا بدنا ندور على قطار روتردام الساعة 10:33 بيجي. شوفوا هاي روتردام بيجي الساعة 10:33 دقيقة. شو سبور رقم 12، ما بعرف شو كان مكان يعني المكان تركبوا منه. فهلا بندور على رقم 12. ليكا رقم 12. فيا جماعة ليكا لقيناها. المهم رايح على القطار، الصوت صار كثير سيء والمايك مو معي. شوفوا محطة القطار من تحت، مكان ما بتركبوا بالقطارات. الله أكبر. هلا بدنا نوقف هون، بدنا نستنى القطار، بعد شوي بده يجي. ولكن الجو اليوم حرفيا رهيب. شوفوا هذا القطار، نحن بنركب نفس هيك. هلا في العجقة صار على القطار، يا إلهي. فوق لقيت مكان.
هيك يا شباب وصلنا. الساعة هلا 11 وربع تقريبا، وصلنا أخيرا. رب يا رب يا رب. إيه بسم الله ما شاء الله وصلنا. حاليا بدي أعرف كيف تروح على الترام يا جماعة، فبدي أحاول ألاقي المكان أطلع منه بالمترو كان أقدر أروح على ملعب فاينورد. هلا شوفوا هدول تبع الترام، ما معي نت المشكلة، فأنا هلا لازم أشوف وين الترام، أروح هيك أشوف. ما راح تصدقوا يا شباب، معي يمكن 25% شحن، جد ما معي. فالموضوع شوي صعب، شوي راح نتعذب، جد شوي راح نتعذب، بس كأنه هذا الترام ما راح يجي. جو جميل، تفاؤل جميل، شوارع جميلة، يعني تفاؤل، عرفتوا؟ متفائلين، نحن متفائلين. المهم فهذا الفيديو يا شباب بس لتشوفوا الصعوبة اللي أنا عم واجهها، عن جد. هذا فيديو اليوتيوب أنا 60% عملته مشان تشوفوا الصعوبة، لأن الموضوع عن جد صعب، والله العظيم الموضوع مو سهل. هون في سكيورتي يا شباب، في سكيورتي هون، فإذا بدي أسأل السكيورتي برأيي هو الموضوع أحسن. رح أسأل السكيورتي ونشوف. يا شباب هلا سألت طلاب هون ما بيعرفوا يحكوا، وسألت قبل شوي طالب كان قاعد لحاله كمان قال لي ما بيعرف، وسألت قبل شوي العمال كمان حكوا لي ما بنعرف. فأنا مستغرب إنه ناس ساكنين هون كيف ما بيعرفوا وين ملعب فاينورد. يعني ملعب فاينورد قريب بس أنا ما بعرف من وين فيني روح، عرفتوا؟ فأنا على الأغلب رح أرجع هيك على السنترال وراح لاقي حدا هونيك اسأله، لأنه هون ما أتوقع أبدا لاقي مكان أو لاقي طريقة أروح. شباب شوفوا السنتروم شو كبير ما شاء الله. طبعا يا جماعة أنا طلعت طالع من الجهة الثانية، هو هذا السنتروم من هون بتطلعوا، لازم لما يجوا يطلعوا من هون هيك. هاي الترام هذا اللي بدنا نركب فيه مشان نروح على النادي. طلعنا يا شباب بدنا ناخذ هذا تشيك ان وندخل. شوفوا الترام شكله غريب شوي صراحة. شباب جاهزين ورجيكم شو في وراي؟ ملعب اف سي فاينورد. اخيرا يا رب يا جماعة، تعبت لأجيت لهون جد. اخيرا يا جماعة وصلنا على الملعب. ليكوا العجقة، ليكوا السيارات، ملعب ما شاء الله جدا كبير، على الواقع غير. هلا يا جماعة بدنا نروح على الجهة الثانية يلي بيكون فيها تمارين اللاعبين. طبعا انا ما بصير امشي من هون، بس عادي لازم نأسرع. ليك الملعب يا عمري. ملعب يا جماعة جدا كبير ما شاء الله. طبعا بتعرفوا يا جماعة انه اف سي فاينورد عندهم دوري ابطال. مين بيعرف هاي المعلومة؟ هي معلومة اتوقع معروفة، بس انه ما بصير امشي من هون، ليكو ما بصير امرق من هون، العالم كلها راحت من ورا. يا جماعة هلا موبايلي فيه يمكن 12 شحن، رح فوت على المتجر بحاول احكي لهم يشحنوا لي الموبايل اذا ممكن، وبعدها رح نروح. هاي المتجر، متجر النادي، ليكو متجر النادي يا شباب. وشوفوا انيس ليكو انيس، ان شاء الله جايينك يا حاج موسى. هاي الشاحن تبعي، المهم رح احكي له بلكي بيرضى يشحن لي موبايلي، يا رب يرضى. شباب لقيت مكان تشحن موبايلي اخيرا، وليكو حاج موسى امامي، ليكو حاج موسى. حط موبايلي هلا على الشحن يشحن شوي وبعدها برجع لكم ان شاء الله. طيب يا شباب رجعت لكم، شحنت موبايلي، هلا موبايلي فيه 60%، وهلا راح نروح على ملاعب التمارين. حاج موسى والله كل ما اطلع يا شباب على هي الصورة بتحمس اكثر. يب الموضوع جد حلو، جد صح صعب، صح في صعوبة، ولكن نفس الوقت هي الصعوبة بترافقها متعة. ادعوا لنا يا جماعة، جد ادعوا لنا لأنه التوتر ألف، والله التوتر ألف يا شباب، التوتر ألف. شباب ملعب فاينورد صار على يميني، وعلى اليسار هون ملاعب التمارين، ورا هذا كله ملاعب تمارين، تمام؟ فمحتاج امشي هيك وبعدها نروح على ملاعب التمارين. ليكو هاي شعار فاينورد هون. شباب اجيت على مكان تمارين، هون في باص عم يطلعوا فيه لاعبين، بس مو لاعبين الفريق الاول. شوفوا مو لاعبين الفريق الاول، اتوقع في فريق تاني فئة سنية عندهم تمرين. هلا هنيك في لاعبين عندهم تمارين، تمام، عم يتمرنوا، بس انا ما بعرف هذا اي فريق، ما اتوقع يكون
ما اتوقع يكون الفريق الاول. نشوف، ورجيني. لا واضحين وشباب، يعني واضحين شباب، شوفوا واضحين شباب. الملاعب كلها فاضية حاليا. بحاول اسأل اي حدا اذا الفريق الاول يتمرن اليوم او وين بيكون موجود. هون بيتمرنوا اللاعبين، شوفوا هذيك اللاعبين هنيك عم يتمرنوا. طيب يا جماعة، سألت شوية عالم جوا، حكوا لي انه ما بيتمرنوا هون اللاعبين، بيتمرنوا قدام، فانت محتاج تمشي هيك. فانا رح اروح لهنيك. يا جماعة اجيت لعند ملاعب التمرين وشوفوا العجقة، هاي العالم كلها عم تستنى. وهذا الطفل لابس تيشيرت حاج موسى. فما فهمت النظام ابدا، ما عم يخلوا حدا يفوت، عرفتوا؟ شوفوا السكيورتي ما عم بيخلوا اي حدا يدخل، تمام. وهي العالم كلها برا عم تستنى. ومثل ما توقعت الموضوع جدا صعب، جدا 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 صعب. هاي العالم كلها يا جماعة، كل هدول العالم عم يستنوا. الشباب سكروا الباب، تمام. وهي العالم كلها واقفة عم تستنى. بتحسوه طابور ولا كيف؟ هو طابور هذا؟ انا ما فهمت. حمزة ليش في كتير عجقة يا جماعة؟ ستيرلينج جاي جديد على النادي، تمام. كلنا بنعرف ستيرلينج مشهور كتير، وما بعرف، انا استغربت انه هون كتير بيحبوه للاعب، ولكن يا جماعة ستيرلينج كتير مشهور. كل هاي الناس مشان ستيرلينج، يعني انا شايف كل العالم حاملين تيشيرت ستيرلينج. حتى وقت كنت بالمتجر قبل شوي كل العالم عم تشتري تيشيرت ستيرلينج. ف يعني الوضع شوي صار اصعب، بس العالم واقفين برا وانا ما بعرف ليش. حتى ما عليكم ما في سكيورتي، اسالوا، تمام. فالعالم واقفين برا وانا مو عرفان اصلا ليش العالم عم تستنى، عرفتوا؟ ان شاء الله يعني ان شاء الله تزبط، ان شاء الله تزبط معنا اليوم. ما اتوقع ابدا لانه كل شيء مو ظابط، تمام. ما اتوقع ابدا اليوم تزبط، ولكن بشكل عام المره الجاي لازم. اليوم ما زبطت، لازم المره الجاي. شو اجت هي الشاحنة يا شباب. مو فهمان شو بدهم، شو هاد؟ شاحنة زبالة هي ولا شو هاد؟ طبعا تعبت يا شباب، تعبت وانا عم استنى، والله تعبت كثير كثير كثير، ولكن نشوف شو بده يصير معنا. طيب يا جماعة، صارت الساعة 2 وانا هلا رح ارجع. عندي طريق على البيت ساعتين تقريبا، والدنيا رمضان لبين ما اوصل بيكون رح يأذن، فلازم افطر لانه جدا تعبان وصايم هيك. عادي، نحن حاولنا، هذا لا يعد فشل ابدا يا جماعة. هاي المرة اجيت شفت شو الوضع. المرة الجاي ان شاء الله بيكون الفيديو مع اللاعب باذن رب العالمين. الفيديو الجاي بيكون مع حاج انيس موسى. يا حمزة شو الخطة؟ الخطة يا جماعة بالفيديو الجاي انه راح يكونوا تيشيرتات معي. انا وعدتكم بتيشيرتات راح اكون مشتريهم لانه انا طلبتهم. لا ما طلبتهم، راح اطلبهم لسه لبين ما يجوا هيك. وكمان اشتري تيشيرت منتخب الجزائري مشان اذا شافني يعني شوفني لابس تيشيرت منتخب الجزائري فيساعدني. بصراحة جدا متعب، صايم، وشفتوا انتم الطريق كيف كان، وعن جد عذاب، تمام. قدروا التعب يا جماعة واعملوا اشتراك، عن جد يعني لو سمحتوا اعملوا سبسكرايب اذا شايفين انتم انه الفيديو مستحق، اذا شايفين انه التعب هذا مستحق او هذا الشيء اللي عم نعمله مستحق فولو، فاعملوا سبسكرايب، اعملوا فولو. بحبكم كثير يا جماعة، وان شاء الله بالفيديو الجاي بنقابله باذن رب العالمين. يا شباب حاج موسى ليكم، اجيت هلا من ورا عند ملعب، لقيت حاج موسى يا جماعة ليكم. يا إلهي يا جماعة، صار لي قديش عم استنى هونيك ما لقيته. اجيت من هون بالصدفة لقيته مارق من امامي. ما لحقت يا جماعة. يعني لو جاي قبل دقيقة واحدة انا اجيت من هونيك فانا شفته. انا قبل شوي كنت فايت بالحيط، فلا احكي لكم بشكل عام شو اللي صار يا جماعة. انا حكيت قبل شوي انه خلص انتهى المقطع وبالمرة الجاي رح نرجع نحاول مرة ثانية. بس وانا مارق من عند الملعب، تمام، انا رايح على محطة القطار، شفت شخص عم يقول يا الله هذا بيشبه حاج موسى. فانا قربت بسرعة، مشيت بسرعة، بعيد عني الشخص كان 20 متر واللي هو حاج موسى. فانا قربت وفات هو عن مكان السكيورتي. يعني انا ما عاد فيني اقطع اكثر، مكان ما صورت لكم. شوفوا هي من عند هذا المكان، تمام. انا وقفت هون، هو كان عم يطلع على الدرج، فانا عيطت. انا هون كنت ما عم صور لسه، عيطت حكيت حاج موسى، فهو وقف، طلع هيك، لف علي هيك ورجع كمل، تمام. فما في يرجع هو لعندي، اكيد ما في يرجع لعندي. بس يا الهي الحظ. يعني يا جماعه انا لو جاي قبل بدقيقه واحده، انا لو ماشي قبل بدقيقه واحده كنت راح الاقيه. عنتفه راح ايأس.
لما شفته والله العظيم رجعت لي الروح، حسيت انه لا ممكن، حسيت انه ممكن. والصدفه هي ما اجت عن عبث، انه انا كنت خلص رايح على البيت تمام، وتجي صدفه اني اشوفه، عن جد كان شيء كثير حلو. يا شباب الانرجي جد صارت فل، الانرجي صارت فل يا جماعه. ان شاء الله المقطع الجاي بنقابله، ان شاء الله الفيديو الجاي يكون مع حاج موسى باذن رب العالمين. سلام.